السلام عليكم، مرحبا بكم عندي عند عائلة اللاعب يونس بالخضر، ونتمنوا ندوزو معنا واحد النهار يكون زوين ان شاء الله. مرحبا بكم. دير لها انت bisou، دير لها انت bisou. هاك سير الله يرحمك. زريبه سير الله يرضي عليهم، الله يرضي عليهم.